الاحتواء كلمة جميلة جدا كلنا نحتاج إليها. ما الاحتواء؟ هو أن تشعر بالآخر دون أن يتكلم، وأن تشعره بالأمان دون أن يطلب ذلك منك. هو أن تدرك متى يحتاج إلى صمتك أكثر من نصيحتك، أن تخفف عنه بكلمة أو حتى بنظرة أو طبطبة دون أن تحاضر عليه. الاحتواء هو من أعلى درجات الحب الناضج. لماذا؟ لأنه يمنح دون مقابل. حين نحتوي نحن نقول للطرف الآخر أنا معك لا عليك. وما أجمل البيوت التي يسكنها الاحتواء، فهي تنجو مهما اشتد الخلاف بإذن الله عز وجل. تذكر أن كل إنسان يحمل تعبا لا يرى وانتظارا لكلمة تطمئنه، فكن ذلك الأمان لشريك حياتك. فالحب يقال بالاحتواء أكثر مما يقال بالكلام.